شو سر نضارة بشرتك؟ والله لو بعرف كنت قلت لك يا تورني. عالتيسير. كلخنا واحدة. بحبكم بحبكم تحبوا هنا. ها ها هون فتنا لعمق العلاقة أنا والحمادات. بس يقولوا ما حلوين شعراتك يعني حلوين، بكرهك يعني بحبك، يعني بيتبعوا أسلوبي بالحياة. أنا الإنسان اللي بحبه بكفكفه. أنا إذا بدي أعبر عن حبي لبنت أختي ليمار بعضها، وهي إحدى أشرس أنواع الحب والتعبير عن الحب. ها بيكرهوني. قدمني هاكو. طب حفزوني شوي، حفزوني شوي، حاج بكرهك وحاج ليه؟ حردت. يلا اصطفنا ها. هون قطعت. يقبرني جمالك، يقبرني جمالك. ها حردنا، قولوا لهم حردنا. ما بيعطونا حبه هنا. ايه حردنا خلص. كل قاعدة الراكزة، كل قاعدة الراكزة، كل رتابة. شوف النظرات، شوف شوف النظرات. قولي له، قولي له انا مأمول من كامل الضبع. تطلع فيني بحب يعني من أرمنس الكلاب اللي شفتهم بحياتي. ويني اليوم؟ شوف الرومانسية بالنظرات، شوف شوف، شفتوا؟ شفتوا الرومانسية؟ شوف. شفتوا الرومانسية؟ أنوثة، أنوثة. شوفوا الكنكنة. هي صح ولا هي صح ولا؟ وإذنها أكبر من وشها، بس الداخلة أنثى رقيقة وجميلة جدا. هي القصة قصة الروح. يا الله، يا الله ما أغباها، يا الله ما أغباها. يا الله ما أغباها. نظرات، نظرات فارغة ما فيها أي معنى. والله هذا منظر كلب بيتربى. ليش بتهيك؟ آسف، آسف والله آسف. خلص عاد، يلا عاد. هاي هاي تحرش، مش على ال live، مش على ال live على الأقل. يلا خلص هلا قعدنا ركازة، ما عاد في سآلة. ايه اليوم ما في سآلة، اليوم ما في سآلة. وين يا علوش؟ كيفك يا قلبي؟ أكلت؟ ليه في تسطيل؟ هي هيك؟ لسه ما أكلت؟ ايه. أكلت؟ لا لسه. يلا بلش، جايك حسكر. بس مشتاق لهم، صار لي زمان ما حكيته. استناني، معقول اكل بدونك؟ شايفني هون؟ درجة شايفني هون؟ ورني ربك. هيك هيك لك ليه؟ عم تستنجد فيك على فكرة. شغلت الرجاج. عند ابوك. اخ مخنوقة، مخنوقة، مخنوقة. من الرقبة، من الرقبة. ورجيهم كيف بوسك من الرقبة. آه. اي شو حلوة، شو حلوة، شو حلوة، شو حلوة، شو حلوة، شو حلوة نوكا. قعدت ركازة، ولا صوت ولا حس ولا نفس، بس فنجرة مرتعبة. شو ارتعاب، دائما متفاجئة، مصدومة من الحياة. شوف متفاجئة بكل شيء. يلا شو غبية وليه؟ خلص يلا يلا يلا، اعطيك بس اخر عبوطة. شوف شوف يا عمي النظرة عبوطة. يلا عم طلع فيكم انه انا بستحي، انه هي مستحية هلا، في حدا بيطلع عليها. ورني جمالها، ورني جمالها، يا الله يا الله محلاها. يلا bye. بكرة صح؟ يلا بعد بكرة. تقبروني انتو، انا صار لي هيك زمان ما حكيتكم، ما كان عندي طاقة، فقلت بنفتح بطمن عليكم لانه miss yous جدا. ان شاء الله هيك الفترة هي في تحضيرات كتير لزوزة ومرتبة على السنة الجديدة، مثل ما دائما عم بيصير في شغلات بإذن الله كتير كبيرة عم تتحضر، فانتبهوا حالكم، ضلكم بخير، كتير بحبكم أنا، حب وحنان.